إعلان زين الكويت عن إطلاق خدمة الفويس أوفر نيو راديو لل5G، واستحواذ STC Solutions على جيزا سيستمز الرائدة في نظم المعلومات، وإطلاق جونيبر نتوركس لأول ساسي سولوشن متكامل، ودخول NTT دوكومو لعالم الميتافيرس، وأخيراً توقيع اتصالات إيجيبت لمجموعة من الاتفاقات التجارية مع تيليكوم إيجيبت، وغيرها من التقارير والأخبار. هيكون معاكم محمد الديب وأنا باسم علي. ومن غير كلام كتير يلا بينا على الأخبار. الفترة اللي فاتت كنا عمالين نسمع بصورة شبه يومية عن اوبريتورز كتير حوالين العالم بدأوا أو حتى خلصوا في ال5G ستاند الون ديبلويمنت. يمكن كان آخرهم SCC البحرين اللي احنا كنا اتكلمنا عليها في الحلقة اللي فاتت. بس السؤال بقى المهم دلوقتي، امتى احنا كاند يوزرز هنبدأ نحس بوجود الفايدة الحقيقية من ال5G ستاند الون كور؟ في الخبر ده هنشوف رأي اتنين من أكبر الموبايل اوبريتورز في أمريكا اللي هما AT&T وفرايزون. AT&T كان رأيها إن ال5G مش بس تكنولوجيا جديدة، لا ده ايكو سيستم متكامل، والايكو سيستم ده لازم يتحقق فيه 3 جوانب مع بعض عشان الاند يوزرز يبداوا يحسوا بوجود فرق. اول جانب هيكون من ناحيه الاوبريتور، وهو انه لازم يكون عنده ال5G راديو او اللي بيسموه NR اختصارا للنيو راديو، وده فعلا حاصل وموجود بقاله فتره ما فيهوش فيه اي مشكله. الجانب الثاني في الايكو سيستم هيكون من ناحيه اليوزرز، وهو وجود اجهزه موبايل تقدر تشتغل طول الوقت على ال5G ستاند الون نتورك. والجانب الثالث والاخير هيكون من ناحيه الديفلوبرز، ووجود ابلكيشنز تقدر تستفيد من ال5G يوز كيسز، ابلكيشن زي مثلا الكلاود جيمنج او الاي ار في ار والاندستري 4 ابلكيشنز عامه. اي نعم، في خلال السنتين اللي فاتوا بقى في موبايل فونز كتيره بالسبورت ال5G، بس المشكله ان الموبايلات دي لما بتستخدم ال5G سيجنالينج بروتوكولز بيبقى ليها تاثير سلبي على عمر البطاريه بالمقارنه بال4G، وبالتالي AT&T مضطره تستنى شويه لحد السنه اللي جايه على الاقل لحد ما الموبايل فيندورز يقدروا يعملوا CPUs بتستهلك باور اقل عشان اليوزر ياخد الاكسبيرينس كامله من خلال الايكو سيستم اللي هم اقترحوه. نفس الكلام برضو كان من راي الاوبريتور الثاني فرايزون، واللي هي صحيح بدات السنه دي 2022 بزيرو سبسكرايبرز لل5G، لكن في خلال 3 أو 4 شهور بس وصل عدد مستخدمي ال5G فيها ل 130 مليون، ومتوقع ان هم كمان يزيدوا ويوصلوا ل 175 مليون على اخر السنه دي. فرايزون كان المفروض انها تنقل اليوزرز لل5G ستاند الون كور في اوائل السنه اللي فاتت 2021، بس الميعاد بعد كده اتاجل لنص 2022، وبعد كده احتمال كبير يتاجل لثالث مره ل 2023. وكان دايما احد اسباب التاخير المعلنه من فرايزون هي ان غالبيه الموبايل ديفايسز حاليا مش بتسبورت ال5G، فعامه مفيش داعي ان احنا نستعجل ونعمل رول اوت للستاند الون كور. الموضوع مش بس مأثر على الاند يوزرز، لا ده كمان ليه ابعاد تانية على الانتربرايز كاستمرز، اللي غياب الستاند الون كور هيخليهم مش قادرين يعملوا يوز كيسز زي الميك او الالترا لو ليتنسي او النتورك سلايسنج، وبالتالي نقدر نقول مفيش اي استفاده هنقدر نحققها النهارده من وجود ال5G الا في يوز كيسز اللي محتاجه سرعات عاليه زي اللي موجوده في الانهانسد موبايل برودباند. على الناحيه التانية بقى هنلاقي ان تي موبايل ماشيه بخطوات ثابته ناحيه استخدام كل الخدمات اللي بيوفرها ال5G ستاند الون كور. زي ما انتم عارفين ان تي موبايل كانت اول اوبريتور في العالم يعمل ديبلويمنت للستاند الون كور في منتصف 2020 تقريبا، يعني بعد حوالي سنه ونص او سنتين من اصدار ال 3GPP للريليز رقم 15، واللي شهدت اول ظهور للستاند الون ستاندرد. السيرفيس الجديده اللي اطلقتها تي موبايل اسمها ال VoNR او الفويس اوفر نيو راديو، ودي المقصود بيها ان الفويس كولز هتتعمل هي كمان على ال5G نتورك. قبل كده كان بيحصل حاجه اسمها EBS فول باك، ودي معناها ان الموبايل بيعمل سويتش او بيرجع لل4G نتورك اول ما اليوزر ما بيعمل مكالمه صوتيه، وساعتها اليوزر بيرجع للفولتي او الفويس اوفر LTE، وبعد كده بيرجع تاني لل5G نتورك اول ما بيبدا يعمل داتا سيشن زي انه مثلا يتفرج على فيديو او يلعب اونلاين جيم. يعني من الاخر الفويس كان بيروح لل4G والداتا كانت بتروح لل5G، بس في حالتنا هنا الفويس والداتا هيتشالوا على نفس النتورك اللي هي ال5G. عدد الاوبريتورز اللي عندهم 5G ستاند الون كور عامه قليل، واللي عنده سيرفيس زي ال VoNR اقل، فهنلاقي مثلا ان مفيش حد اعلن عن اطلاق السيرفيس دي بجانب تي موبايل غير شركه زين الكويتيه، واللي اعلنت عن اطلاقها لتغطي كل مناطق الكويت. ميزه ان المكالمه تكون على ال5G عامه ان ده بيخلي السيت اب تايم بتاع الكول قليل، والصوت الى حد ما اوضح شويه، بس في نفس الوقت مش كل اجهزه الموبايل مسموح ليها حاليا انها تستخدم السيرفيس الجديده، فهنلاقي ان سواء تي موبايل او زين عاملين ليميت فقط لاجهزه سامسونج الاس 21 والاس 22 هم بس اللي يقدروا يستخدموا سيرفيس ال VoNR، بس متوقع طبعا الاجهزه دي تزيد مع الوقت ويدخل معاها اجهزه ابل وباقي الموبايل فيندورز. لو انت كنت محظوظ وكنت في واحده من الاماكن اللي فيها الفويس اوفر نيو راديو، اكتب لنا في التعليقات هل حاسس فعلا ان في اختلاف ما بين ال5G وال4G من ناحيه الصوت، ولا الموضوع ما فيهوش فيه اي فرق والفرق الوحيد بس موجود في الداتا.
ومن أخبار ال 5G لأخبار الساسي وال SD-WAN، وتقرير من MEF أو المترو إيثرنت فورم، واللي من خلاله عملوا انترفيوز ل 36 اكسبرت من 10 سيرفيس بروفايدرز، واللي أعربوا فيه عن توقعاتهم بزيادة في أرباح ال SD-WAN Managed Service بما يقارب 30% في 2022 وأكثر من 50% بالنسبة للساسي، مع الأخذ في الاعتبار أن الكاستمر بيز للساسي ستيل صغيرة إلى حد ما. ومع الهيوج بوتنشال لل SD-WAN والساسي ماركتس، فهم بيواجهوا مجموعة من المشاكل المتوقعة بالنسبة لإميرجينج تكنولوجيز زي دي طبقا للتقرير. من أهم المشاكل دي عدم وجود ستاندرايزيشن واضح للساسي وال SD-WAN سولوشنز، وده اللي بيحط الكاستمرز في تحديين كبار. أولهم طبعا اللاك اوف مالتي فيندور سبورت، فلازم السولوشن بتاعك يكون من نفس الفندور. وثانيا صعوبة الانتجريشن مع أي ثيرد بارتي فيندور خصوصا مع السكيورتي تولز، ويزيد عليهم من ناحية الساسي إن نادرا ما تلاقي فيندور واحد يقدر يديك end-to-end ساسي سولوشن. وده اللي ينقلنا للخبر التاني. ومع الخبر التاني واللي فيه جونيبر نتوركس بتعلن عن أول end-to-end full stack ساسي سولوشن في الماركت طبقا للإعلان. لو تفتكروا في الحلقة التانية من البودكاست كنا اتكلمنا عن إعلان جونيبر عن الساسي سولوشن الخاص بيها، واللي كان زي أغلب السولوشنز المتوفرة بيقدم أجزاء من السكيورتي كومبوننتس out of the box، وأجزاء زي ال DLP والكاسبي محتاج تجيبهم من فيندور تاني وتعمل لهم انتجريشن. ولو تفتكروا كنا اتكلمنا إن أي ساسي سولوشن فيه 4 مكونات سكيورتي رئيسية، وهي ال SGW وال DLP والفايروول as a service والكاسبي. ولو حابب تعرف تفاصيل أكتر تقدر ترجع لحلقة الزتونة اللي اتكلمنا فيها عن الساسي وال SD-WAN وال SSE. المهم جونيبر النهاردة بتعلن عن حسب تصريحهم أول ساسي سولوشن فول ستاك بيقدم كل المين انجريدينتس اللي محتاجها ساسي سولوشن محترم. فمع استخدامهم لل SSE SD-WAN سولوشن الناتج عن الاكوزيشن لشركة 128 روت، واللي بيجي انتجريتد مع الميست سولوشن الأشهر في عالم الانتربرايز AI. فالنهاردة بيقدموا كمان ال DLP والفايروول as a service وال SGW والكاسبي كل دوت out of the box من غير ما تحتاج تجيب components من vendors تانية وتعاني مع مسائل الانتجريشن والانتر اوب وغيره. خطوة ممتازة، ونتمنى انه يكون ساسي سولوشن يليق بفندور كبير زي جونيبر، خصوصا مع تنامي حجم الانتربرايز بيزنس الخاص بجونيبر زي ما اتكلمنا في الحلقات اللي فاتت. ومن جونيبر لسيسكو واللي أعلنت في ال RSA Conference عن تاني Everything as a Service Offering ليها. سيسكو في الفترة اللي فاتت اتبعت استراتيجية من خلالها بتقدم مجموعة كبيرة من البرودكتس والسيرفيسز تحت offering واحد من خلال Cloud Based as a Service Subscription Model، وده اللي بتسميه XaaS أو Everything as a Service. تحس إنه Eat All You Can Model. المهم أول أوفرنج صممته سيسكو اسمه سيسكو بلس هايبريد كلاود، واللي من خلاله بتقدم كل حاجة ليها علاقة بالديتا سنترز، سواء كان كومبيوت أو نتوركينج أو ستورج إلخ إلخ إلخ. دلوقتي سيسكو أعلنت عن أوفرنج مشابه بس من ناحية الساسي، وسمته سيسكو بلس سيكيور كونكت، واللي من خلاله سيسكو بتقدم السكيورتي كومبوننتس اللي بتمثلها سيسكو أمبريلا سكيورتي تولز، من Unified Policy Engine ل Threat Intelligence Services وغيره، والنتوركينج من خلال ميراكي SD-WAN Solution، والسولوشن كله بيبقى accessible من خلال ميراكي داشبورد. سيسكو في ال RSA كمان قدمت مجموعة من Security Tools and Services، وإن كان اللي لفت نظري فيهم هو سيرفيس اسمها سيسكو تالوس Security Intelligence on Demand، واللي من خلالها تقدر تطلب من سيسكو إن يجيلك حد من تالوس تيم يقعد معاك ويفهم احتياجات شركتك واللوجيستكس المرتبطة بيها وغيره من المعلومات، وبناء عليه تالوس بتديك كاستم أو تailored ريسيرش حوالين شركتك وإيه المخاطر اللي ممكن تتعرض لها، وأكشنبل انفورميشن من خلالها تقدر تاخد خطوات عملية للحماية من المخاطر دي. خطوة ذكية وسيسكو بتعتمد فيها على واحد من أكبر الثريت انتليجنس تيمز في العالم، ومن خلال التليمتري داتا اللي بتعمل لها كوليكشن من ملايين الأجهزة والعملاء
تقدر تديك انسايتس مش متوفرة لكتير من الشركات. ومن أخبار الساسي والإس دي وان لأخبار الميتافيرس، ودي أول مرة نتكلم فيها عن الميتافيرس، إنما الصراحة هو موضوع شيق وبدأ يبقى فيه كلام كبير متعلق بيه في أوساط التلكو بسبب الوعود الكبيرة المرجوة من وراءه والمتطلبات الصارمة اللي الشبكات محتاجة تأدابت ليها للحصول على تجربة ميتافيرس واقعية. وإن شاء الله الحلقات الجاية يبقى فيه أخبار أكتر عن تطورات الميتافيرس وتطبيقاته والشركات والأوبريتورز المهتمين بيه وغيره من الأخبار. المهم الخبر الأول إن انتيتي دوكومو الأوبريتور الرائد باليابان واللي قررت إن هي تدخل عالم الميتافيرس من بوابة الاندستريال ابليكيشنز أو التطبيقات الصناعية. انتيتي بالفعل عندها خدمة ميتافيرس صغيرة اسمها XR World بتستخدم لعمل لايف ايفنتس، إنما دلوقتي هي بتهدف لعمل خدمة متكاملة من خلالها يقدر المهندسين يجتمعوا ويفكروا في تصاميم منتجات جديدة أو اختبار البروتوتايبس المتعلقة بيها من خلال الأدوات والإمكانيات اللي هتتوفر في المنصة الجديدة. انتيتي بتهدف لتنويع مصادر الدخل فيها بحيث إن هي توصل إن أكتر من 50% من الدخل يكون من نون تيلكوم سيرفيسز زي الميتافيرس أو الفينتك وغيرها. ومن انتيتي دوكومو لSK تيليكوم أو ساوث كوريا تيليكوم، واللي وقعت شراكة مع DT دوتش تيليكوم بحيث ان DT تكون الشريك الأوروبي لSK تيليكوم في عالم الميتافيرس، خصوصا منصة إفلاند المملوكة لSK، واللي حققت السنة اللي فاتت أرباح تجاوزت 222 مليون دولار، ومتوقع ليها بحلول 2025 تحقق أكتر من 1.6 مليار دولار. جدير بالذكر إن منصة إفلاند تعتبر الأضخم في ساوث كوريا وعليها أكتر من 1.5 مليون MAU أو ميتافيرس أكتيف يوزر. في الخبر ده هنكمل اخبار شراكات واستحواذات شركه الاتصالات السعوديه SCC جروب، واللي احنا بدأناها الحلقه اللي فاتت بخبر شراكه SCC مع علي بابا في مجال الكلاود كومبيوتنج، بالاضافه لانشاء مجموعه شركات جديده في مجالات الIoT والداتا سنترز والكابلات البحريه. المره دي هيكون خبر عن استحواذ SCC جروب على حوالي 89.5% من اصول شركه جيزا سيستمز المتخصصه في مجالات السيستم انتجريشن بمبلغ 145 مليون دولار. الاستحواذ هيشمل برضو على 34% من شركة جيزة العربية للأنظمة المحدودة، ودي واحدة من شركات جيزة سيستمز بمبلغ 13 مليون دولار، عشان يكون إجمالي مجموع صفقتين 158 مليون دولار. الصفقة هتتم مع الحفاظ على اسم شركة جيزة سيستم وعلامتها التجارية والهيكل التنظيمي بدون أي تغيير. بالنسبة للSCC فالأكوزيشن ده بيجي تحت استراتيجية الجروب في التوسع خارج السعودية، بالإضافة لفتح خطوط أعمال جديدة في المنطقة وخاصة في ماركت كبير زي مصر. اخر خبر عندنا هيكون برضو من مصر، وتحديدا ما بين اتصالات مصر وتيليكوم ايجيبت، اللي مضوا 6 اتفاقات تجاريه واستراتيجيه للتعاون في مجالات الانفراستراكشر والرومينج والاكسس. الاتفاقات وصلت قيمتها ل 17 مليار جنيه مصري او في حدود 900 مليون دولار. وبموجب الاتفاقات دي، واللي بالمناسبه فيهم اتفاقيه ترانسميشن هتمتد لمده 10 سنين، فتيليكوم ايجيبت هتوفر خدمات الترانسميشن والفايبر تو ذا سايت او FTTS لابراج الموبايل في اتصالات مصر. بالاضافه لكده فهم جددوا عقود الناشونال رومينج او التجوال المحلي اللي بتقدمها شركه اتصالات لتيليكوم ايجيبت. جدير بالذكر ان اتصالات تعهدت بضخ 5 مليار جنيه مصري او ما قيمته حوالي 270 مليون دولار لزياده حجم شبكتها في 2022. وبكده نكون وصلنا لنهايه الحلقه العاشره والاخيره لاول سيزون من تيلكو بايتس بالعربي، واللي احنا حقيقي نفسنا تكونوا استفدتوا ولو بحاجه بسيطه من كل الاخبار والتحليلات اللي اتقالت فيه. نستأذنكم بقى في اجازه صغيره، ونرجع نتقابل ان شاء الله بعد اجازه الصيف. وما تنسوش تتابعونا على ابل بودكاست، جوجل بودكاست، سبوتيفاي، وطبعا على اليوتيوب عشان يوصلكم كل الابديتس الجديده من تيلكو بايتس بالعربي. ونحب دايما نشوف تعليقاتكم واقتراحاتكم من أجل تحسين وتطوير البودكاست. انتظرونا في السيزون الجاي بإذن الله ومحتوى جديد ومختلف. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سلام.